Omar اللي ما يعرفوش c'était le directeur de campagne de Bouteflika, Paris, pour la France, non? Pour la France, j'étais numéro 2 de la campagne. Voilà. Mais bon, tu as dit la plupart des plateaux, plus de 6 plateaux de télé. Bah, écoutez, dans une campagne, on choisit qui on voyait dans un média. Ok. Ils m'ont demandé de faire des débats. نقدروا نهضروا بالدرجه باش يفهموك. Bien sûr, نهضروا بالدرجة. انت راك عايش في فرنسا على بالي. عايش فرنسا, voilà. J'utilise plus le français. باش يفهموك كاع لا بلوبار دي زالجيريان. Il y a pas de souci. خلاص. الور سي عمر دوكا شفت حاجه اللي حيرتني سيك بوبلييت دي اس ام اس. وي. تاع سعيد بوتفليقه. بوبلييت دي اس ام اس تاع سعيد بوتفليقه مع هشام عبود جو بونس. وي وي اكزاكت. تقدر تقول لك كيفاش جبتهم ولا؟ نو كيفاش جبتهم ما نقولكش، نقول لك لي اس ام اس هادو كي شافوا الناس لا فيديو ليميسيون دو لا تيليفزيون دو بروباغاند تاع هشام عبود في فرنسا، كاين ناس غادهم الحال عطاوني دو لا ماتيير، بعثوني باغ اكزومبل لي اس ام اس اللي كانوا بين هشام عبود وسعيد بوتفليقه. دونك انا علاش بوزيت لك هاد لا كيسيون؟ انا باسكو كاين دي جون قال لك سي دو فوتوشوب. لا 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 سي دي اس ام اس. هو النيميرو ديالو، هو النيميرو تاعو. باش نكون صريح معاك، هذاك النيميرو اللي مكتوب في هذاك انا ديجا عندي النيميرو تاع سعيد بوتفليقه. انت باش الناس تعرف انت كنت مقرب منهم، تعرف؟ ماشي مقرب، انت اليوم تشوفنا اليوم. اوكي. ابارتير دوجوردي نكونوا اون فا سابلي. انا قالوا لي، انا كاين ناس قالوا لي باللي سي عمر صاحب ناصر بوتفليقه. نو ماشي صاحب، نعرفه. تعرفه؟ يعرفني. جو ني ريان كونتر. ديجا ما تقدرش دير لا كومبان تاع بوتفليقه تكون معاهم في لا كومبان بلا ما تعرفهم. والله انا نقول لك صراحه والله ما هما اللي قالوا لي باش ندير لا كومبان. انا شكون داري لا كومبان؟ انا عندي صاحبي كي طرا ولا صاحبي اون كيما انت تولي صاحبي ابارتي دو جور تشوف. ان شاء الله. انا الديبيتي تاعنا في فرنسا كي جمال بوراس صاحبي حتى الغدوه صاحبي، دونك فوالا شركتنا خدمه دون لي بروبليم تاع لي جون دو لا كوميونيتي تو سا ماشي شاك فوا نسقيلو ولا حاجه. هو اللي بروش دو لا فامي. Il est proche, voilà, pour moi il est proche de moi parce qu'il est député dans notre circonscription à Paris, enfin en France. Donc, نخدم معاه. وكان عبد الملك سلطاني عيطونا شافونا، دونك فوالا. ما تعرفوا سلطاني؟ يعرفني نعرفوا. طيب علاش بوزيت لك هاد لا كيسيون؟ انا مي باسكو في هذا الوقت كي يخرجوا دي اس ام اس من عند التليفون تاع سعيد بوتفليقه، الناس واش تقول دوكا؟ تقول باللي سعيد بوتفليقه ما راهوش في الحبس، راهو برا. لا لا لا، هذا الاس ام اس يلا دات ماشي تاع اليوم. لا ماشي تاع اليوم، بصح التليفون تاعو بيرسونال. التليفون تاعو انا عندي التليفون تاعو بيرسونال صافي عامين. نو واش انا حبيت نفهمك باللي هشام عبود كان يبعث لي اس ام اس مع سعيد بوتفليقه افيك سون تليفون بيرسونال سعيد بوتفليقه. كما قال لك القبيله نضربوا الحنش للراس. لامبورطونس دو دي اس ام اس هادو ماشي قدام تاع العام اللي فات تو ما عندك توريهم من هنا؟ نوري عندي اون بابي جو لي امبريمي عندي في التليفون. واش يقول فيهم الاس ام اس؟ واش لي زيمي انا ما نخبي والو. انا هو سعيد بوتفليقه يغوميرسي هشام. انا ما نخبي والو، ما عندي حتى حاجه في جيبي. المهم سي كو كان هشام عبود يقول لك انا شي كونتر بوتفليقه السعيد يخرج لي تروك تاع العيب عليه في بوجداد وتو سا. وباش الناس تعرف هذا السيد هذا كان يتلاقى مع سعيد بوتفليقه، يبعثوا له اس ام اس بيناتهم حاجه مليحه. نقول لك حاجه، راهو غايب هشام عبود سي با بور برون سا ديفونس، حاجه اللي نعرفها انا. نعم. لا سيك هو لا تيلي بالك ما شفتهاش، استعرف الى ميم دوموندي دي زيكسكوز لا فامي بوتفليقه. ايوا كي ولا ما على باليش جو بونس سعيد بوتفليقه بعث له ميساج وقال له تقدر تدخل وكاع، هو الى دوموندي دي زيكسكوز وهضر صدر هضر باللي طلبت منهم السماح. هذه نقولوها برك الناس باش يفهموا. يا خويا انا يطلب بالسماح ولا ما يطلبش السماح، انت عندك مشكل معاهم. السيد ما عنديش مشكل مع حتى واحد انا. ما عندي مشكل حتى مع واحد. عطاكيتهم جوستيس. نو حاجه واحده اخرى. هشام عبود كي يهضر لك انا عندي بروبليم معاه 2013 اكوز دو بوتفليقه دايور.
راح الماروك tout le temps au Maroc قال لك j'ai fait des recherches sur la famille Bouteflika على السعيد كان ماما je vais pas dire des choses السعيد يدير صوالح توصا كي كان جو سي با كوا دروك ولا يطلب السماع ولا ما يطلبش شغله سي سون بروبليم انا ما نخرجش العيب ولا حوايج مخبيين سي با ما ماشي خدمه تاعي هذا نوسخ الناس ولا انت واش حاجه احنا اللي لازم انا نقول لك حاجه تفضل في لا بيريود هذه اوكي بلادنا l'Algérie vit une page douteuse رانا الدنيا ماشي مليحه هكذا تخوف الحاله كي نشوف انا عبدو سمار اوكي كان يخرج دواسه عنده دواسه هذا كيما امير ديزاد عندهم شكون اللي عندهم الدواسه هذا تاعو انا كنت جي ان دوسيي جو سوي ان ابيتوي دو سيدي محمد نروح العداله باش نفهموا الناس انت ديبوزيت بلان كونتر عبدو سمان مي اون فرونس مي بيان سور علاش نقول لك حاجه تفضل انا كي يكون عندي الدوسيي اوكي ما نديروش فيسبوك نروح لا جوستيس سي نوبل انا نروح لا جوستيس عيناني من حقك واش درت عبدو سمار كان في الحبس هنا دار واش دار شغله العداله اللي تقول لنا واش دار ولا ما دارش يحبسوه ولا ما يحبسوه ولا يطلقوه خرجوه ابري داروا له لي اس تي ان انترديكسيون دو سورتي دو تيريتوار نحاولوا الباسبور تاعو راه دروك في لي مان دو لا جوستيس الجيريان تاع عبدو سمار واش صرا حتى لقيت راه في باري يخدم في لا تيليفزيون دو بروباغندا هذه تاع هشام عبود يدير لي زيموسيون دواسا راه يوصلوا كاع يبا ديتروير لو موند مي انا شفت كيفاش خرج عبدو سمار من البلاد انترديكسيون دو سورتي دي تيريتوار اس تي ان كيفاش خرج انا عندي دي رونسينيمون سور باللي سعيد بوتفليقه هو اللي دار له باسبور بيوميتريك وهو اللي دار له الفيزا في الامباساد في الكونسولا دو فرنسا الجي واش كان عندك دي بروف قلت لك انا عندي دي رونسينيمون سور كلير وسي طرطق يخرجوا من لا فرونتيير دو ماروك باش حكم الطياره راح لباري باسكو لي سيرفيس الجيريان ما لقاوش في لا دوان وفي لا بوليس وفرونتيير تاع الجزائر في البحر ولا في بار اير ولا بار تونس باللي ما خرجش من الفرونتيير الجيريان اسمح لي تفضل روح دونك لا يا كومبليسيتي دي سيرفيس فرونسي علاش يديروا له الفيزا وهو راه ريشيرشي في بلادو ما يخرجش يسون كومبليس بالك يكون دخل حراقه لا ما تدخلش حراقه لا عنده باس نقول لك حاجه انا واش درت كي يشوفوا يهضر بزاف يوسخ الناس il s'attaque à l'institution militaire تاع بلادنا باسكو عبدو سمار مي بيان سور انا سانسيرمون كنت انا شفتو الى بخي لا ديفونس تاع لارمي لا مي انت شفتو انت وانا انت تشوف بالك في الليل انا نشوف في النهار انا نشوف امل تي في يطيحوا على لا جندرموري على بالقصير على القايد صالح على هذا توس انا نشوف هكذا انت تشوف انا نو بالك عندك الحق حنا نخليو الناس ماشي عندي الحق انا نهضر لك حوايج شفتهم هكذا انت بالك تبرا ديفونس تاع عبد السمار لا يسمى با لا ديفونس تاعو نقول لك علاش انا نقول لك هكذا سي عمر ما تقوليش هكذا خليني نكمل لك انا سي بور سيت ريزون لا اوكي que moi je me suis retrouvé à Paris, ça fait 10 jours, le 3 mai exactement. J'ai fait un signalement. C'est pas une plainte. أنا خبرت la justice française باللي السيد هذا il est là دخل or qu'il est recherché بلادو. Enfin, il n'avait pas le droit de sortir de chez lui. Donc, il y a la diplomatie algérienne et française, bien évidemment, mais en tant que société civile, j'ai le droit de me poser des questions. كيفاش خرج بنادم هذا pour s'attaquer au service de sécurité algérien. صح. C'est-à-dire بالعربية اللي فرح اللي ما حبش حب. صح علاش درت هاد لاكسيون؟ باسكو أنا وشنو هي الحاجة اللي موتيفاتك؟ أنا je suis algérien. اوكي. Uniquement algérien. 38 ans à Paris عندي une nationalité algérienne. واللي ما حبش ولا حب أنا ندافع على بلادي. كون حقي ما نعطي لك اون انفورماسيون. لا خليني نكمل لك. راح كمل. Moi, je ne cherche pas à plaire. اوكي. ما نحوش نعجبك ولا نعجب واحد اخر. انا ندير
quand il s'agit de défendre mon pays, je le fais sans pitié. Donc, j'ai fait un signalement déjà. À la belle canage, c'est que les services marocains, français sont complices. واحد اللي يضرب بلادو يديروا كهكذا مرحبا بك. بصح باش المو بلانت باش نقول العداله انا لو 9 رحت للبروكيرور تاع سيدي محمد استقبلني ديبوزيت لا بلانت. Pour moi, c'est à la justice algérienne d'agir. Je ne dépose pas plainte en France pour ces histoires-là algériennes. Donc la justice algérienne راهي تمشي. دوك نبوزي لك اون كيسيون. انا نقول لك انا على حسب اون انفورماسيون عندي نقولها لك. بيان سور. سيك قالوا لي واحد يعرفك قالوا لي باللي عمر il a fait tout ça, c'est-à-dire il a déposé plainte contre عبدو سمار وداك لو سينيالمون على خاطرش عندك صاحبك ان نوم دافير ان نوم دافير الجيريان اللي هما عطاكاو له دافير هذا. سادير انا ما نقولوش اسمه معليش. قول اسمه. لا ما نقولوش. قول باسكو انا نقول لك شكون نعرف. لا انا نقول لك لي زوم دافير اللي نعرفهم. سيتادير انا تحب تقول جو فونكسيون سور كوموند تيليكوموند كيما عبد السمر ولا جمع عبود. سني با نو الناس يقدروا يخموها هذه. نو مي خم على روح سني با لا سبيسياليتي دو لا ميزون كيما قال لك هذاك الجوري. نكمل لك. قالوا هاد لومبافير اللي هما هاجموا بلوزيور لومبافير اللي تعرفهم انت. صح وهادو هما اللي قالوا لك قالوا لك يا سي عمر دير لنا حاجه وانت عندك دي مليون فرنك. باش اسكو تكون صح هذه؟ لا باش نقنعك مليح. نع الناس راني راح تفضل. باش نقنعك مليح انت واللي يشوف. اوكي. اللي يحب يفهمها هكذا افيك بليزير. هكذا انا جني با دو كونت ا روندر. انا درتها قلت لك انا لا انا قلت لك درتها اون فرنسا ما بار كونت شفت ليميسيون اللي داروها في فرنسا في لا تيليفزيون دو بروباغندا هذه نوليو عليها. انا كي خرجت من البالي دو جوستيس دو باري والله جيت في السيبر اكوتي بور دي كليشي تو دو سويت جي بالونسي فيسبوك تاعي وعلمت كاع الناس اللي عندي لي جورناليست ما نخبيش انا. لا صح هذه حاجه ما خبيتش. ابري باش تقول لي ان نوم دافير نعرفوا اللي قال لي دير ils sont attaqués à tous les hommes d'affaires. صافي نعرف كاع لي زوم دافير. انا نقول لك هذه حداد نعرفه يسعد ربراب نعرفه يعيط لي نعيط له العيد بن عمور نعرفه بن حمادي نعرفه شكون تاني نتحب هكذا بصح جو فو مي او ديفي فو كيكونك يقول لي عندي انتيري ما كاش ام دافير كيما هاد نعرفهم يعرفوني نعيط لهم يعيطوا لي نشوفهم دي فوا البارح باغ اكزومبل غدوه عندي رونديفو مع سعيده نغزه. Je salue une grande dame, mais je n'ai pas d'intérêt personnel. Or que ils font de l'extorsion de fonds. Ils attaquent. Je n'ai fait aucune extorsion de fonds à personne. Je ne l'ai jamais fait. Donc je ne vois pas la télévision تاع هشام عبود في فرنسا. الناس هادو عندهم تلفزيون باش يسبوا الناس. أنا البروميي. انا موا كيقول لك في التلفزيون اون ايميسيون داروها فيسبوك يقول لك اغيول بن غيول حمار ولد صدير انا حمار والله نقبلها. انا نقول شوفور تاكسي كويزيني ماشي انا جي في تو لي ميتي دي موند جيت ستاجير بيلوت شي ارتيست رياليزاتور ما عليه. لا انا كبرت ولادي بالخدمه خدمت انا ما نديرش تخربيشين ولا جو سي با كوا. دونك الناس هادوما أنا je veux savoir قول لي علاش ثاني شكون قال لي je veux savoir une chose qui a financé cette télévision. La télévision coûte cher. Bien sûr. C'est une question اللي جو أنا وخدام اللي يخدموا تما أنا نروح لليرساف en France كيفاش يخلصوا هادو منين جاو دراهم. J'ai le droit de le faire. Ils font de l'investigation. Pourquoi ils sont contre les gens qui font de l'investigation quand il s'agit de leur Mais حقنا ماشي حقنا أنا ما على باليش بهم أنا ندير. Je suis en France, je connais la loi. Par exemple, l'émission هذه اللي يسبوني أنا سبوا كاع الناس. كل واحد يدافع على روحه. ما تعاولكش un droit de réponse. Jamais. Ils savent pas ce que c'est. Ce n'est pas du journalisme, c'est du voyeurisme. Est-ce que demander un droit de réponse ou non? واحد يسبك غيول هذا ما شايت يستهزن عليك
انا نروح لو سي اس ا. سي اس ا سي لورغانيزم كي ريغول لوديفيزيال ان فرانس. انا نروح له ثاني نجيب لو موفمون سيتوان الجيريان دو فرانس هو يحبط يغلقها على التلفزيون هذه. il la ferme parce qu'une télévision en France on a des droits comme partout d'ailleurs. ما تلفزيون باش يسب الناس ماشي مقبول حرام عيب. انا j'ai des enfants, j'ai une famille, j'ai des amis. Heureusement que quand ça vient de la saleté comme ça الناس على بالها. اصحابك سي عمر شكون؟ كيما هشام كنت نو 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 يعرفني نعرفو دايور خاطر هضروا عليك من قبل كي كنت درتو سي با لا بروميير فوا ديجا سي ني با لا بروميير ايميسيون اللي هضروا عليا ديجا. عبدو سمار بوبليا لك في الجيري بار كي كنتو ديروا لي راسومبلومون بوبليا عليكم. نو انا شوف بعث له دي كومونيكي. شوف حنا دون لي زاكسيون كون مان ان فرانس le mouvement citoyen algérien de France le MCAF. انت راك بريزيدون تاعو. Je suis le coordinateur. D'ailleurs, نحب بس bientôt. Donc il y a d'autres gens qui peuvent s'occuper de ça. Moi j'ai autre chose à faire. Quand on a une action de communiquer, on l'envoie à tout le monde, y compris à Abdou Sommar. Donc il le publie, qui can Algérie Focus, qui can في الجورنال تاعو tout ça, qui m'a gagné les journalistes ils publient, qui يحب. Des fois ils s'attaquent à moi, donc c'est du journalisme. Mais donc là à l'insulte. télévision. ما يقبلها احنا انا واحد ما نقبلش واحد ينسلت. Non, شوف أنا je vais vous dire une chose. Je suis toujours contre l'injustice et le mépris. أنا ما تقدرش تحقر قدامي، c'est pas possible. ما يقدرش واحد يحقرك قدامي. هنا ناكلوا في الريستورون هذه والله ما نقدر نحقرك واحد. والله النور. هكذا. Alors quand il s'agit de l'Algérie, quand on vit en France, tout ce qui touche l'Algérie, de bien ou de mauvais, me concerne. Alors quand on s'attaque en ce moment précis, l'institution militaire ou les services de sécurité تاعنا. Mais انت كنت هاجمت انت فريق توفيق. نو انا نقول لك حاجه. انا لو دي ار اس. اوكي هذه ما نديروا عليها فيديو وحدها. لو دي ار اس ما رانيش نهضر على لي سيرفيس دو سيكوريتي دو رونسينيمون باسكو لا فورس دان بيي سو ميزور بار لا فورس دو سي سيرفيس. خص نتعاونوا كونترير مي بصح لو دي ار اس تاع التوفيق وبالخير هادوك سي دي سيرفيس كي سون كونتر لي الجيريان. Il flique les Algériens. أنا j'ai subi le DRS. أنا j'étais stagiaire pilote يا حبيبي Air Algérie. أنا سرقوا لي la formation تاعي. أنا سيدي بالخير et compagnie. أنا je me suis présenté aux élections législatives. توفيق اللي هو اللي يفوت لي يحب كيما هو اللي يدير لي زيليكسيون هو يدير لي بارتي هو يدير لي جورنالات لي جورنو هو دونك أنا ما جامي استعرفت به. وأنا اللي يعرفوني dans mes interventions, que ce soit à la télé, dans la presse, où vous voulez, j'ai toujours été contre ce service de Tawfiq. Jusqu'à ce que tu veux. هكذا. سي عمر حاجة مهمة نقولها. أنا وقلتها ماشي اليوم. ماشي اليوم اللي راه في الحبس، أنا دائما نقولها أنا. سي عمر. ثاني كاين حاجة ثانية. أنا كما سعيد بوتفليقة، النهار اللي سمعت باللي إلا في لاسوسياسيون مع توفيق je suis devenu enragé. C'est-à-dire, il s'associe l'ennemi de mon ennemi et mon ami. C'est-à-dire, qui كان الفريق قايد صالح. Bien sûr, tout le monde sait qu'il n'est pas d'accord avec les توفيق de DRS هادو. بصح كي يحب يدير كو ديتا قايد صالح et s'est associé مع توفيق. Moi, je ne marche pas dans la combine هادو كيما هادو اللي يروحوا للبليد هذوك. أنا je lui tire chapeau قايد صالح. عيناني ما كاش تخبيح. انا لي اس ام اس هذو اللي خرجتهم. انا واش فيهم لي اس ام اس تاع سعيد بوتفليقه لي اس ام اس كاش معبود كان ما عندوش باسبور طلب للسعيد اس ام اس قال له جي انستروي الكورس. بيان سور انا نوريهم لك جو لي امبليمون عندي في التليفون ودرتهم فيسبوك تاع باش تفهم يعني. شفتهم فوالا يلا انستروي الكونسول. شنو بدهم منك؟ هذه سي لا سول كيستيون. باسكو سعيد بوتفليقه معروف التليفون تاعو ما كاش يقدر numéro de téléphone تاعي عندي plus de 3 ans. صح معليش. دونك هذا تليفون صحيح. لي اس ام اس خرجوا وقتاش خرجوا؟ لا لي اس ام اس هذه 7 سيمين بعثهم لي
بعثهم لك ناصر. شكون نصر بوتفليقه؟ جامي دو لافي سون كونتر نصر. كيفاش النصر يبعث لي اس ام اس كي سون كونتر سون فري؟ نو ما تحوش شكون لا ماشي نحوس، ماشي ليا سي عمر، سمعني بلي حاجه مهمه، ماشي ليا انايا. وين في لا بيريود وين سعيد بوتفليقه il est censé être en prison تقراو في الحبس. مي هادو لي اس ام اس يلا دات دات با ديير. صح وقتاش خرجوا من الانترنت؟ انا خرجتهم اليوم، خرجتهم اليوم في انا بديت لك الكلام. أوكي. انا الناس اللي شافت لا فيديو هذا وين يسبوا فيا، الناس اللي يحبوني ميزامي بعثوني دو لا ماتيير باش انا قلت لهم والله نخرجها. لا فامي بوتفليقه والله العظيم ماشي لا فامي. نو مي انت فو كومبروندر اون شوز. كيفاش لا فامي بوتفليقه تعطيني دي اس ام اس كي سون كونتر لور فامي؟ شكون هما؟ امل تي في راهي كونتر لا فامي بوتفليقه؟ نو الناس اللي بعثتني لي اس ام اس ما تقوليش لا فامي بوتفليقه اللي تعطيهم لي باسكو سون كومبروميتون للسعيد ولا هشام عبود. صدير الشعب باش يفهم باللي السعيد مع هشام عبود لا تيليفزيون دو بروباغوند هذه اللي دارها في فرنسا هما اللي مولوا فيه. سي سعيد بوتفليقه qui a financé هشام عبود. بيان سور با لانترميدير دو فاسون راني رايح لجنيف وفارين يقول لنا منين جاو دراهم. داروها بور السانكيام موندا كي السانكيام موندا حبس داروها باش يتاكيو لا ان بي دونك قايد صالح داروها بور اتاكي قايد صالح على سويت. ما حاب يقول امل تي في دونك مازالها فامي بوتفليقه يفينونسيوها لي زامي تاع سعيد وتوفيق يفينونسيو امل تي في. مي شكون الوغ؟ سي با موا كي فا لي فينونسي كي فا لي فينونسي انا ما تقطعنيش. سيتادير بالعربيه لا تيليفزيون هذه كي ساتاك شوف كي نشوف انا الجنرال بالقصير كل يوم يتاكيوه كل يوم نشوف قيصر كل يوم يتاكيوه. هذا دابا يحبوا يخربوا البلاد. بيان سور سي لو كلون دو توفيق سعيد كي ساتاك وطرطق بيان ايفيدامون هما العصابه هذه كي فينونس. هذه حاجه باينه. فو با اتر انجينيور ولا سورسيي بور كومبرون. ما ديبوزيو بيه بلان بور ديفاماسيون ولا. انا شوف كونت il s'agit de défendre l'Algérie. Je défie quiconque. La vérité doit se savoir. Je dis la vérité. Par contre, je ne défends personne. Et en plus, on a la plainte à Genève, à Paris. C'est mon droit le plus absolu. N'importe quel. Je dénonce le blanchiment. انا هذا هشام عبود وعبد الصمار يقول لي ملي جاب الدراهم باش دار التلفزيون. صح سي عمر حاجه مهمه. moi je suis اسمح لي. Vous êtes réalisateur comme moi, vous connaissez ce que c'est que la technique. باش دير une télévision يا حبيبي il faut du matériel, il faut un studio, il faut une équipe derrière, une équipe de techniciens, machin et tout ça. هذوك حاجه. بصح il y a les metteurs aussi. Il y a les autorisations de télévision. باش مهمه نكملوا بها. كي نجي نشوفوا امل تي في كانت لا سول شان اللي دارت لا كوفرتور تاع لو موفمون اللي خرج في الجزائر. كانوا هما لي سول هذه لازم نستعرفوا لهم بها. لا كانوا يهضروا سي. انا شوف انا نقول لك حاجه موا كم عرضوا فرحه مهني. اسمعني تعرف فرحه مهني انت تعرضوا فرحه مهني صاحبي انا جو نو سي با داكور افيك سي زيتي مي جو كوني تري بيان فرحات. حبيت التليفون تاعنا طالق انا جو فوا فرحات شوف نقول لك فرحات جو كوني تري بيان سيتي مون ايدول. Il faut reconnaître, c'est l'un des premiers chanteurs. Non, artistes, chanteurs, militants des droits de l'homme, des libertés, de tout ce que tu veux. Attends, non, quand c'est pas bon. Mais ça, je ne suis pas d'accord avec ce qu'il fait aujourd'hui, la division du bled, bon, sur l'eau, mais ça, ما ندخلش الى الدروات. انا واش راني حبيت نفهمك سي عمر ماشي ليا انايا. واش انا نفهمك للناس كو امل تي في راهي دير دي شيفر سور يوتيوب الناس يتبعوها عندهم دي كومونتير. فهمت حبيت نقول لك حاب يقول هاد لاشان هذه اذا كانت كيما راك تقول باللي فينونسي بار لا فامي بوتفليقه. لا فامي بوتفليقه هذوما راهم دي ديمقراط باسكو راهم يديروا فيها وقيلا. انا ماشي ليا انا من الناس. من الناس ما تخليش تفضل روح تفضل. سي vous voulez l'expliquer à ma place venez. لا تفضل. Si tu poses des questions là ça. روح تفضل. Le clan, les gens qui sont avec Saïd ont financé cette chaîne, c'était pour faire le 5e mandat au départ. À la base. Qui تنحى pour faire un coup d'état, le Gaël Saleh et tout ça, il s'attaque au commandement de gendarmerie et tout ça, ou l'aide
c'est une télévision qui s'attaque donc استخدموها هما كونتر. صح ضحكوا بزاف لا جوندارميري شفت لي زارتيك تاع عبدو شكون سمار ما شافهمش؟ عيب هاني بها كل يوم ولا قائد الاركان كل يوم on s'attaque aujourd'hui à Guet. Ça là c'est qu'on s'attaque à l'armée algérienne. En ce moment, خط احمر. Non, ne t'attaque pas. Quel intérêt? À qui profite? Pourquoi s'attaquer en ce moment? Tu veux détruire le pays? C'est pour ça que je suis contre ces gens-là. Après, pourquoi ils financent Saïd? Parce qu'ils ne veulent pas lâcher le pouvoir. Ils ne veulent pas lâcher le pouvoir, Saïd. ساعتو كانوا في الحبس وراهم يمانيغونسي. Mais non, donc c'est terminé. Le film c'est fini. Ça y est. Ok. De Inde, le film c'est terminé. تسمى دوكا امل تي في راح تغلق. Non mais دروك ما عندهمش وين يروحوا. Par contre دروك يعطيو الحساب. شكون عطاكم دراهم؟ من جنيف نروحوا لجنيف. انا عندي دي نورم. نو هي نورمالمون انا بور موا ولا راني داكور معاك سي لا ترونسبارونس ان شان دو تيلي لازم تبين من تجيب دراهم. شوف انا نقول انا je vais chercher la vérité et je vais dire la vérité quand je la trouverai. نقول لك حاجه انا je ne suis pas malin هكذا parce que être malin et être intelligent c'est différent. هشام عبود خصك تعطي له درس مع عبد الصمد تقول له être malin et être intelligent ce n'est pas pareil du tout. نهار اللي شفت عبد الملك سلال directeur de campagne de Bouteflika pour le 5e mandat, la première émission يديرها عند أمل تي في. كاين لو ان تي في، كاين الشروق، كاين النهار، كاين زير تي في، كاين ندايا. ما سقسيتوش هذا بابا شغلو تما je me suis dit j'aurais dû être malin avec ces gens-là mais le temps rattrape tout. Moi je suis sain. Moi, je ne suis pas corrompu, je mets au défi quiconque. Je n'ai bénéficié de rien dans ce pays, ni terrain, ni prêt bancaire, ni appart, rien. La seule chose que j'ai dans ce pays, j'ai une petite voiture, simple, et j'ai ma part dans la maison familiale, dans mon village en Kabylie. C'est tout ce que j'ai fait. Je l'ai fait avec mes enfants en France, et c'est avec mon travail. J'ai toujours travaillé. Donc, الناس هادو qui s'attaquent à moi, c'est pour ça. أنا ما يلقاونيش حاجة. J'ai fait tous les métiers du monde. J'étais vendeur de disques, vendeur de cassettes, producteur, réalisateur, membre SACEM, organisateur de spectacles, cuisinier, gérant de brasserie, chauffeur de taxi. J'ai fait tous les métiers du monde. J'ai toujours travaillé. Et ma plus grande fierté, c'est la réussite de mes enfants. Alors, je suis d'une famille révolutionnaire, je les mets au défi. Et je dis ce que je pense. Voilà.